أصعب حاجة في الدنيا مش إنك تبدأ، الأصعب إنك تفضل أنت لغاية ما توصل. في ناس كتير فوارة بتبدأ بحماس بس بتطفي بسرعة، ودول أثرهم زي الدخان بيطير مع أول شوية هوا. لكن الناس العظيمة هم اللي عندهم نفس طويل. الأثر الحقيقي مش انفجار لحظي بيعمل دوشة ويختفي، الأثر هو النحت الهادي اللي بيغير شكل الصخور مع مرور الوقت. النهاردة هنتكلم عن القوة اللي بتحول المجهود لتاريخ، القوة اللي بتخلي اسمك مرادف للثقة. أهلا بيك في الأثر 26، الثبات. ليس الثبات أن تبدأ بقوة، كثيرون يبدأون هكذا. الثبات أن تمضي حين يبرد الحماس، أن تكمل حين ينسحب الناس، أن تواصل الطريق حين لا يصفق لك أحدا. كل إنجاز عظيم في الدنيا كان في البداية خطوة صغيرة، ثم خطوة أخرى بعدها، ثم أيام طويلة لا يراها أحد. الناس ترى اللحظة التي يظهر فيها النجاح، لكنها لا ترى السنوات التي سبقت. الثبات ليس لحظة بطولة، الثبات عادة يومية، أن تعود كل يوم، أن تضع حجرا فوق حجر حتى يصبح ما بنيته مع الوقت شيئا لا يستطيع أحد هدمه. ولهذا كان الأثر الحقيقي دائما من نصيب أصحاب النفس الطويل، ليس لأنهم الأقوى بل لأنهم ببساطة لم يتوقفوا. الثبات تمرين يومي على كلمة لأ لكل حاجة بتبعدك عن طريقك الأصلي. اسأل نفسك النهاردة كم حاجة صح بدأتها وسبتها لمجرد إن النتيجة اتأخرت؟ كم مرة غيرت لونك عشان تعجب ناس مش دايمين؟ قرارك النهاردة ارجع لأصلك، خد حاجة واحدة كنت مؤمن بيها وبدأت تهملها وجدد عهدك معاها. الاستمرار هو اللي بيحول الفعل العادي لأثر ما بيموتش، وأثرك قرار صغير النهاردة.